انا مخذول مو من واحد، هواي. اصل المرحلة خذلتني نفسي. انا حاولت انسى، اتخطى، صعبة. الوجع ما ينحمل، بضلوع نابت. لا تقدر تسولف حتى ترتاح، ولا ترتاح اذا ظليت ساكت. يا اخي، اكبر كارثة من تعزل انسان واول ما تطيح تشوفه شامت. وهذا السواد بداخلي. وجوه الناس تحس بالضعف، بس الوجوه تقويك. تطب غرفتك تقتل فراغك غلطان، تطب للظلام تريد فرصة تنسيك. تنام وتحس نفسك تطب للتشريح، عقلك يقومك والجسم ما يخليك. عليل عليل وما طبت، راح اقطع التدخين. وقطعته ما طبت، راح اقطع الرقبه. ولو مطلوب دم وفيته وافتكيت، بس مطلوب عيشه وطلعه من البيت. ويقول لك طبيبك قلل التدخين وانت تقلل من الحرص على الباكيت.